يلا تبعوا شو واش غادي نديروا النقطة ديال السلوك والانضباط تما نديروها ولا؟ ايوا تبعوا. دونك هاد لا كوموند ريجيون سي بور كريي دي ترو لا دي فيد في une structure 2D afin de l'extruder en 3D. دونك هنا مثلا غادي نكريي غادي نخدم واحد لا رولمون. لا انا بديت بها لان غادي نحتاجوها في 3D. هذا مثلا واحد لو سيركل هنا، افرض هذه واحد رولمون، يعني هنا كاين دي ترو، مجموعه ديال لي ترو غاديين بروبورسيونيلمون. كنت تجي ديرهم بيدك ما تقدرش بروبورسيونيلمون تحط كل وحده في بلاصتها، ما تقدرش ولا غادي تعذب معاهم. دونك عليها دايرين واحد لا كوموند دو ريزو بولير كنا بدينا فيه المره اللي فاتت. لو ريزو بولير يدير واحد لا ديستريبيسيون، درتوه ربما ريزو بولير يدير واحد لا ديستريبيسيون، يدير واحد لا بروبورسيونيل. وي يدير واحد راكم تشوفوا ديك لا فوتو تاع ديك طابله دايرين عليها الكراسه. دونك بالنسبه لينا انا غادي ندير هاد لا ديستريبيسيون ديال هاد لو ترو بروبورسيونيلمون. نديرو 10 ديال لي ترو مثلا، ولا une distribution proportionnelle يعني la même distance équidistant. voilà donc كيقول لك هاني ملي كنلونسي لا كوموند ريزو كيقول لي عطيني لوبجي اللي بغيت دير له الريزو، اللي بغيت دير له اون كوبي. دونك سي لو بتي سيركل لو سونتر دو ريزو، بحال من هنايا بحال شي جوار قابض واحد ديك المطرقه لو سونتر دو ريزو. دونك هنا عطانا بار ديفو 6، انا غادي نبدل نقول له 10 مثلا. لي زيليمون لو نومبر ديليمون انا بار ديفو 6، انا غادي نقول له 10. دونك تعقلوا عليها. كاين شفنا المعرفه لو ريزو شومان، يعني ان شومان دير فيه شحال ما بغيت دير لي زيليمون ايكويديستون. بغيت ديرهم عاوتاني ريزو كاري، يعني دي لين اي دي كولوم بحال ان طابلو واخا. دونك هنا يفو ليكسبلوزي، راهم مجموعين يفو ليكسبلوزي. واش كتستعملوا باش تاكسبلوزيو؟ كنستعملوا هادي صافي. فوالا لحد الان هذا ان غران سيركل وهادو دي بتي سيركل، ما عندناش شي. غادي نطبق عليهم لا كوموند ريجيون. لا كوموند ريجيون نسيليكسيوني كلشي جو فاليد. هنا ندير F2 كنديروها باش نقراو ليستوريك ديال خدمتنا، الخدمه ديالنا في اوتوكاد. F2 sur le clavier. انا 11 régions créées. Voilà, 11 régions créées. C'est bien. 11 régions créées. ونستمروا في الخدمه. جوسكا بريزون ما كاين والو. هادو بدل ما يتسماو دي سيركل راهم يتسماو دي ريجيون. الا درت بروبريتي هادي راه يسميها ريجيون، كانت سميتها سيركل ولا سميتها ريجيون. الوغ ملي ان اوبجي يولي اون ريجيون وشنو نقدر ندير؟ نقدر ندير دي سوستراكسيون. édition des solides, voilà le chemin, édition des solides, modification, édition des solides, soustraction. voilà بحال ولا une plaque، بحال ولا بلاكه. soustraction. هاد لو سوليد الكبير، لو سيركل الكبير sélectionné je valide. moi هاد لي سيركل الصغار soustraire لي سيركل الصغار. جو فاليد. تلاحظوا هنا راه ولا اوبجي واحد، هادي بلان وهادو فيد، هادو تروي. الا بغيت نشوفها افيشاج ستيل فيزيوال ريال، ستيل ريال. فوالا دونك هنا بلان وهادو دي فيد. بغيت ندير اون في 3 دي بوان دو في اس او. فوالا ولات لا في 3. هادوك اللي يكونوا اون بلان اكس ايكغيك يولي لتحت وتظهر لنا هاد لي كون زاد. دونك في افيشاج بوان دو في اس او سود است، ولا بغيت ندير سود اوست
ولا اللي بغيت. دونك بوان دو في، بوان دو في اس او. الوغ هذا غادي نعطيه واحد الارتفاع. لا كاينه، كاينه لا خرج اوتوكاد. دونك ولكن هنايا كيختلفوا غير في هاد لي. دونك في الدوز نوريكم من كتدخلوا لدوك لي بار ديالهم. هنا كيختلفوا شويه في المنيو. هذه غادي نعطيها اون اكستروزيون بتق، اكستروزيون بتق ياك، يعني ارتفاع. ديسان. هاد لابار ما كايناش. اوكي شت. هاد موديليزاسيون كاين في جهه اخرى. نتوما عندكم لوتوكاد 12 ياك، كاين في جهه اخرى دوك نوريها لكم. لا سي اون بار دو موديليزاسيون اكستروزيون. لوبجي هو هذا، جو فاليد. دونك هنايا اون اكستروزيون، سي اون اكستروزيون ديال فوالا. واه ولات عندها ان هوتور. الا بغيت نعطيك اكثر نعطيك اكثر. دونك لوتوكاد 3 دي فيه واحد 5 ديال لي كوموند غادي يبقاو يتعاودوا. إلي فاسيل في ليتيليزاسيون ديالو. il faut seulement il faut bien imaginer. ولكن هو كتخدم كلشي. الفرق بينه وبين ارشيكاد كتخدم كلشي. 3 دي شوفوا لاحظوا هنايا هذا الشيء كلشي 2 دي، حتى حاجه ما طالعه، ما عندها ان هوتور، ما عندها ان هوتور زاد. دونك il faut tout confectionner, tout construire. نخدموا. دونك هنا اول حاجه نبداو بها نديرو لي كالك. اول خطوه il faut créer des calques pour faire correspondre les calques على حساباش، على حساب لي ماتيريو. à chaque matériau un calque. لو نو هو اللي مهم ماشي لي كولور. مثلا الدجاج خصو ان كالك. سينو ملي غادي نمشيو لو روندي اون فوا اون افيكت اما ماتيريو مثلا الدجاج ولا كلشي يولي لك دجاج الا ما درتش لي كالك. دونك هو باش يعرف باش يفرق. دونك انت لا كونيسونس ديالك لو باتيمون خصك تعرف حاجه اللي بالدجاج، حاجه اللي بالبيطون، حاجه اللي بالكارلاج، حاجه اللي بلوندويل، حاجه. دونك وي صاوب صاوب. لا يفو باش غير باش نكونوا واضحين. هاد لوتوكاد 3 دي راك غادي تحتاجو. علاش؟ لان سي مانيا باش يخترع. مثلا ارشيكاد غادي يعجز يدير لك واحد لا 3 دي، واحد النوع ديال لا 3 دي. اوتوكاد اللي كيما نقولوا تري سوبل، كيخدم لك اي 3 دي. غير غادي شويه خصك تعطيها شويه الوقت. دونك بدل ما نبقى مبلوكي اللهم نستعمل ان اوتر اوتي بلي سوبل. ارشيكاد يقدر ما يديرش شي حوايج، يكون فيهم ليميتي ولا انفاس. ولو روندي ديال ستوديو ماكس لي سوبر، ماشي حاجه رياليست. اوكي دونك اول حاجه نديرو لي كالك. دونك كري دي كالك. وشنو مثلا لي كالك اللي غادي يكونوا عندنا؟ غادي يكون عندنا لي مير. عطيهم ان كولور، عطيهم هاد الماجونطا ولا باش ديستانغيو صافي. يكون عندنا لي مير. وشنو يكون عندنا عاود؟ لي كادر مثلا ديال لي فوناتر. اجي نعطيهم اون جون مثلا الشكل ديال الخشب. شنو غادي يكون عندنا عاود؟ لي بورت فوناتر. وي هما لي بي بورت. وي لي بي كيقولوهم لي زوفيرتير. لا لي زوفيرتير.
دونك ما عرفتش. الأحمر. لي فيتراج. عطاو مثلا لا كولور سيون. اوكي نبداو بهاد لي كالك بعدا ويحن الله. نديرو لو كالك مير اون كور. فوالا لو كالك مير نخدمو به نديروه اون كور. هادي باش نديرو ان كالك اون كور هو اللي غادي يكون خدام. لو كالك مير هو اللي راه اكتيف. دونك باش غادي نخدم غادي لا كوموند لين ما تنفعنيش. لا كوموند بولي لاين مجموعه. لين مجموعه سي لا كوموند بولي لاين كو جو في utiliser. الوغ نبدا نرسم. من نلقى اون اوفرتور نحبس. لا كوموند بولي لاين نمشي هنايا اون اوفرتور نغيد ونولي على طريقي. كلور. دونك هنا عندي ان بولي لاين فيرمي. شنو كولور عطيتها كولور جي كالك. دونك غادي يبان. دونك وشنو ندير له هاني باتق اكستروزيون ديسان موديليزاسيون. دونك اكستروزيون مراش كاينه لا كولور دي كالك. دونك شحال كنا نعطيو للحاد 320 بلا بودر. حنا دابا غادي نديرو غير اكستيريور. دونك هنا ما كاينش شي مشكل. هنا فوالا لي بروبريتي دي كالك خصني نعطي دي كالك ولا لا كولور دي كالك باش يبقى يخرج لنا لا كولور ديال الكالك ديريكتومون. دونك هنا لا كولور دي كالك. فوالا. هنا لو ستيل فيزيوال خصو يكون ستيل فيزيوال خصو يكون هذا الرياليست. قبيله اكتيفيناه دونك نولي رياكتيف. لي زوتر ستيل فيزيوال ما كيعطيوش شي حاجه اسونسيال اللي بغا يخدم بهاد لي زوتر ستيل على حساب لو غو ديالو براسو. ستيل فيزيوال رياليست. دونك هنا كذلك كلور. اجي حتى نكملها عاد ندير اكستريزيون. الانتيريور ما غاديش نديرو ندير غير اكستيريور. نقدر نقدر نستعمل في هاد اللي كيكونوا ريكتونغولار. نقدر نستعمل ريكتونغل لان سيت بولي لاين. ريكتونغل سيت بولي لاين فيرمي. نستعمل ريكتونغل ديريكتومون. ولكن بحال هكا اللي يكون اون ال نو. هنا نستعمل ريكتونغل. واو سي بوسيبل. باش ما يجيش الشوفوشمون اونتر لي سوليد. Extrusion, donc modification, non, dessin, modélisation, extrusion, non. Extrusion. شي خطرات هاد لي لين كيجيو هما فوق تكون اكستروزيون ما كايناش. اكستروزيون كاين هاد المشكل ديال هاد لي لين دايرنا له
ناطين عليهم. اوكي تخرج اكستروزيون، ما عرفتش ما تخرج. dessin modélisation extrusion. دونك هادي وهادي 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 وهادي. جو فاليد بلا ما نكتب 3 نكليكي غير هنايا غادي يفهمني بلي بغيت نعطيه 3. فوالا دونك اكستروزيون هادي كنسميوها لالاج، هاد اللي كتكون تحت كنسميوها لالاج. شحال كتكون فيها؟ نقدر نديرها غير بريكتونغل. اكستروزيون دونك اكستروزيون 1 متر. دونك هنا غادي نلصق فيه هاد لا فينيتر، نجيب هاد لا فينيتر اللي غادي نموديليزي دابا هاد لا فينيتر اون 3 دي. سي ان كادر اللي فيه جوج ديال لي فيد في وسطهم ان فيتراج. دونك خصني نبدل لو كالك. سي لو كالك كادر. بولي لاين لا الا فما راهم ديجا دي ريكتونغل كاع ما يحتاجش ندير دي بولي لاين. هادي ريكتونغل وهادي ريكتونغل. دونك هنا علاش غادي نستعملوا لا كوموند ريجيون. كوموند ريجيون بور كريي هاد لو فيد باش اللي غادي يكون. دونك كوموند ريجيون هذا غادي نردو ريجيون هذا. جو فاليد ندير ان سوستراكسيون موديفيكاسيون édition des solides soustraction. هذا لو سوليد الاول ناقص هاد لي دو ونعطيه اون اكستروزيون. شحال يكون فيه زعما الكادرات ديالو؟ 7 سنتيمتر بزاف. 5 سنتيمتر ولا غير 4؟ لا 4 لا هكا ماشي شي برك. دونك لو فيتر لي فيتراج وسطها كاين ان فيتراج. extrusion une extrusion. هذا ندير غير واحد مليمتر. هما اللي مزيان كيبدا ب 4 مليمتر، الدجاج اللي مليح 4 مليمتر. دونك هادي غادي نديبلاسيها. دونك هادي ماهاش في لو ميم بلون. ندير كوبي احسن باش هادي متعناش. طونسيون ندير كوبي هكا احسن. هاد الدو دي اللي راهم لاصقين في 3 دي في التالي نحيدوهم مره واحده. ما يهمش هاد لي تري اللي كي سون فيزيوني افيك لا 3 دي هي ما خصناش نخليوهم لان غادي يعطيونا التشويه في لو روندي. نحيدوهم مره واحده. دونك هادي راه في لو بلون اكس ايكغيك، بينما هاد لو مور اللي غادي تلصق فيه راه في لو بلون اكس زد. فوالا دونك il faut faire une rotation ماشي روتاسيون قديمه ديال 2 دي ماشي هادي، روتاسيون 3 دي ان شونجمون دو بلون. دونك موديفيكاسيون اوبيراسيون 3 دي روتاسيون 3 دي. هاهي روتاسيون 3 دي روتاسيون 3 دي. هادي غادي il va subir une rotation 3 دي. شنو هما لي بارامتر نسيليكسيونيها؟ البارامتر الاول
بارامتر الجوج نحدد لاكس دو روتاسيون. غادي دير على هاد لاكس هذا. هاد لاكس هو لاكس اكس، لاكس او اكس، باش تقعد ان انغل دو 90. دونك باش نقول لها لاكس دي زيكس نكليكي الاحمر، هذا راه اون روج. ما كليكيتش واقيلا على لو روج. دونك نعاود اوبيراسيون ريبيت روتاسيون 3 دي، بس نكليكي على لو روج. فوالا. دونك اما نديرها فيزيالمون اما نكتب 90 اللي بغيت. دونك هيا فيزيالمون وندير بلاصتو. دونك هنا هنا باش نشوف له بلاصتو مزيان. كاينش تعامد. تعامد هو تعامد نحيدو. دونك هنا il faut changer le باش تشوف le point d'insertion غادي نهزوه لهاد لو بوين انسيريوه بلاصتو. il faut changer seulement les styles visuels en style filaire. دونك ها هو يبان لي le point d'insertion. un simple déplacement. هاد le point il va se coller في هاد le point. ونرجع le style visuel réaliste. وهنا غادي ندير هذاك لو مير اللي بقى فوق السرجم. نكوموند ريكتونغل. ريبيتي ريكتونغل. فوالا. لكن كان خصني نبدل لو كالك. نرجع لو كالك مير. extrusion. Extrusion, modélisation, extrusion. Donc je vais extruser le rectangle. Alors من هنا لهنا بلا ما نعطي ديك نقول له من هنا لهنا يجي. يجيب نيشان. دونك هاد لابارتي كملناها نديرو لها هاد لو ديكوراتيف اللي دايرينه هنا. لا غادي نفيزيونيو يونيون. ما نديروهاش دروك لان يقدر نصححو شي حاجه. نقدر نصحح شي حاجه ولا غادي كلشي يتفيزيونا. دونك قلنا هاد لابارتي نريدو شويه هاد الفيديو باش ما